صلوا على بدر التمام محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد. شلونكم حبايبي؟ شلون الصحة؟ إن شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية وسلامة. واليوم راح أخذكم بجولة جميلة جدا وحلوة مثل ما تشوفون. هو راح نروح بين الحرمين، راح أخذكم وياي وتعالوا تابعوا الفيديو أول بأول. وقبل ما نبدي بالفيديو أتمنى لايك من أحلى متابعات مطبخ أم مرسلين. طبعا هنا أول ما اجينا هذه الأجواء كلش حلوة، وهسه حاليا كلها تتوزع جوكليت والبعض يعلق شموع، كل من حسب مقدرته. وهنا مثل ما تشوفون اللهم صل على محمد وآل محمد، هنا مرقد الإمام الحسين عليه السلام. وهنا هذه سارتي عنونتي، مثل ما تشوفون هنا همتين تصوير كلش حلو. طبعا بنات أجواء كلش حلوة، أجواء إيمانية. الناس يعني صراحة كلش هواية زوار ما شاء الله. هنا طلعنا وي الوالد الله ينطيه الصحة والعافية والسلامة يا رب، وربي يحفظ آبائكم إن شاء الله وأمهاتكم يا رب، ويرحم أمي إن شاء الله برحمته الواسعة بحق الحبيب محمد والي محمد. طبعا حبايبي كلش ازدحام ما شاء الله. ومن اليوم يعني اليوم اكو ازدحامات هواية، بس راح يبدون انه يسدون الطرق، يعني بعد واحد ما يقدر، لازم يوصل بس للسعدية ويرجع. السلام عليك يا قتيل العبرات، السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. حبيباتي متابعاتنا العزيزات الغوالي، هنا صورت لكم جمالية الخضار وجمالية بين الحرمين، يعني صراحة منظر كلش حلو ويفتح النفس ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي هنا احنا بباب الراس، تمام. هناك بعدها راح نروح بين الحرمين. هنا مثل ما تشوفون السلام عليك يا مولاي يا أبا الفضل العباس عليه السلام، أبا الفضل العباس عليه السلام. وهنا الإمام الحسين عليه السلام، السلام عليك يا سيد شباب أهل الجنة. طبعا هنا بين الحرمين همتين الكل دا توزع شوكليت وكيك حلويات. إن شاء الله إن شاء الله زيارة شعبانية ما بقى لها إلا القليل، وإن شاء الله نحتفل بولادة سيدي ومولاي الإمام المهدي عجل الله فرجه الشريف. العجل العجل يا سيدي ومولاي. الأيام هي أيام البيض مثل ما يسموها، أيام مباركة بشعبان شهر الخير والبركة. كل مرة تشوفون قناتي أنا أختكم أم مرسلين، نورونا بعائلتنا عائلة مطبخ أم مرسلين، ويا هلا بيكم، وأشوفكم بخير وصحة وعافية وسلامة يا رب. ولا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، ومع ألف سلامة.